جدا سعة لقيت حافية وما شاء الله وشعب هبل. إن شاء الله ربي يزيدكم إن شاء الله بالحب والفرحة والسعادة، وإن شاء الله تكون سهرة حلوة ممتعة مع بعضنا وما تشبعش منه. بلد الضيافة وبلد الكرم وبلد الشهام وبلد الثورة، لأن الثورة اندلعت من هنا وتونس تحررت من هنا من القصرين. تبقى على الرأس والعين يا درة واسمك قصرين، وهاني جيتك قلبي فارح ونرجع لك لو بعد سنين. خاطر الجمهور جاء على خاطر يحبها معنا بيان سور، عملنا جو حفله حلوه صارت رمضانيه كانت ممتعه. كوم ميم صوت تونسي لازمنا ندعموه ونشجعوه، وان شاء الله من حسن الى احسن.